السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. بيجيلي سؤال متكرر دايما وهو ازاي اختار المقاس المناسب لشاشة التلفزيون، والموضوع ده ممكن يبقى محير شوية لانك ممكن تشتري شاشة كنت متخيل ان هي كبيرة ولما حطيتها في المكان عندك لقيتها صغيرة قوي، وممكن يحصل العكس انك تشتري شاشة كبيرة علشان كانت عاجباك وانت بتشتريها ولما تيجي تحطها في المكان عندك تلاقيها ضخمة جدا بشكل مبالغ فيه لان المكان عندك صغير. وعموما اهم عامل وانت بتختار مقاس الشاشة المناسب هو مقاس الغرفة او المكان اللي هتحط فيه الشاشة، وبالتحديد اكتر المسافة اللي ما بين الشاشة وما بين المكان اللي انت قاعد فيه، وقد ايه انت عايز تجربة مشاهدتك تكون غامرة او اميرسيف وتحسسك انك منغمس اكتر جوه الحاجة اللي بتتفرج عليها. لان الموضوع ده ليه اسس علمية بتحط في اعتبارها مجموعة معطيات زي زاوية الرؤية والمسافة ما بينك وما بين الشاشة وريزوليوشن أو دقة الشاشة، هل هو فول اتش دي مثلا ولا 4K ولا 8K، لأن طبعا كل ما الشاشة الريزوليوشن بتاعها بيكون أعلى كل ما بتقدر إنك تقعد على مسافة قريبة منها أكتر بدون ما عينك تلاحظ أو تشوف البيكسلز نفسها، بالأخص مع المقاسات الأكبر من ال 55 بوصة. كمان نوع المحتوى اللي انت بتتفرج عليه، هل اذا كان افلام ولا برامج تلفزيونية، لان مشاهدة الافلام بتحب اكتر انك تكون قريب من الشاشة علشان تحس انك جوه الاحداث اللي انت بتتفرج عليها ومنغمس فيها اكتر. يعني تقدر تفكر فيها زي لما بتروح تتفرج على فيلم في السينما، فدايما بتبقى بتدور على الاماكن اللي في وسط السينما علشان بتبقى احسن مكان تشوف منه شاشة السينما. وفي برضو مقولة مشهورة بتقول انك كل ما تجيب شاشة التلفزيون حجمها اكبر كل ما يكون احسن، ولكن طبعا مش معنى كده انك تشتري شاشة كبيرة جدا لدرجة انك ما تشوفهاش برضو، لان الموضوع هيبقى زي لما تبقى في السينما قاعد في اول صفين وبرضو بتتفرج على الفيلم وانت بتعمل دماغك كده وكده ودماغك تتلوح ما تعرفش تشوف الفيلم. وعلشان موضوع المقاس المناسب لشاشة التلفزيون ده ليه أسس علمية فيها عوامل كتير، ففي طريقتين مشهورين لاختيار أحسن مقاس للشاشة. الطريقة الأولى وهي طريقة SMPTE، اختصار Society of Motion Picture and Television Engineers، أو جمعية مهندسي الصور المتحركة والتلفزيون، ودي جمعية عالمية بتضم أفضل المهندسين والشركات اللي ليهم علاقة بمجال الصوتيات والمرئيات على مستوى العالم، وبتحط أفضل معايير لتكنولوجيا الصوت والصورة. والجمعية دي بتوصي بإنك تقعد على مسافة تخلي الشاشة تملى 30 درجة على الأقل من مجال رؤيتك لأفضل تجربة لمشاهدة التلفزيون بشكل عام أيا كان نوع المحتوى اللي بتتفرج عليه. يعني لو الشاشة مقاس 55 بوصة يبقى أفضل مسافة بينك وبينها تبقى 228 سنتي، وبالتالي هتبقى الشاشة ملت 30 درجة من زاوية رؤيتك. والطريقة التانية وهي طريقة THX، ودي شركة أمريكية عالمية بتحط معايير الجودة للمسارح والسينمات والأجهزة المختلفة زي المسارح المنزلية وسماعات الكمبيوتر والجيمنج كونسولز. وTHX بتوصي بأن أفضل مقاس لشاشة التلفزيون لمشاهدة الأفلام تحديدا هي اللي تملأ 40 درجة من زاوية رؤيتك. يعني لو نفس الشاشة ال 55 بوصة يبقى أفضل مسافة بينك وبينها هو 1.68 سنتي، يعني تقعد قريب منها أكتر. وعلشان ما تحسش إن الموضوع ابتدى يبقى معقد أو تتلخبط، فأسهل طريقة إنك تحسب بيها مقاس شاشة التلفزيون بمعايير SMPTE هي إنك تقيس المسافة بين المكان اللي هتبقى قاعد فيه وبين مكان الشاشة بالبوصة مش بالسنتي، أو تقيسه بالسنتي وتحوله بعد كده بالبوصة وتضرب المقاس ده في 0.62، و 0.62 هي تقريبا ما يوازي زاوية الرؤية ال 30 درجة، أو تضرب المسافة دي في 0.84 وهو ما يوازي ال 40 درجة في معايير THX. وفي برضو طريقة سامسونج اللي بتسهل الموضوع شوية وبتقولك قيس المسافة ما بين المكان اللي هتحط فيه الشاشة والمكان اللي هتقعد فيه بالبوصة برضو مش بالسنتي، وتقسم المسافة دي على 2 والنتيجة اللي هتطلع لك يبقى ده أحسن مقاس للشاشة. ولكن أدق طريقة فيهم هي طريقة THX و SMPTE. والمفاجأة اللي هتلاحظها لو طبقت النظرية دي انك هتكتشف ان لو المسافة بينك وما بين الشاشة 3 متر مثلا، فتلاقي ان مقاس الشاشة المثالي هيكون 75 بوصة، وهو طبعا مقاس كبير جدا على شاشة التلفزيون الا ان هو ده الصح علميا. وهنا هيجي عامل ميزانيتك وانت بتشتري، لان طبعا كل ما مقاس الشاشة هيكون اكبر كل ما هيكون سعرها اغلى، بالاخص كل ما تكون تكنولوجيا الشاشة اعلى. يعني مثلا مقاس ال 75 بوصة في الشاشات ال 4K Ultra HD هيكون ارخص من ال QLED، وكذلك ال 75 بوصة في ال QLED هيكون ارخص من ال OLED. ودايما هتلاقي نفسك قدام انك تشتري شاشة مقاسها صغير وجودة صورتها عالية، او بنفس السعر تشتري شاشة اكبر ولكن جودة صورتها اقل. وفي الحالة دي هيكون ليك مطلق الحرية في انك تشتري الحاجة اللي هتريحك. ولذلك لو ميزانيتك تسمح انك تجيب شاشة كبيرة بأعلى تكنولوجيا يبقى تمام جدا، خير وبركة. ولو ميزانيتك مش هتسمح يبقى اشتري اكبر شاشة تقدر انك تشتريها. ولو لقيت نفسك بتختار ما بين شاشة كبيرة 75 بوصة عادية و 65 بوصة QLED، ففي الحالة دي بصراحة انا افضل ان اجيب الشاشة ال QLED اللي مقاسها اصغر. وعلشان اسهل عليك الموضوع اكتر بما انك من مشتركين القناة، فبدل ما تقعد بقى تحسب وتوجع دماغك تقدر انك توقف الفيديو وتستخدم الجدول اللي قدامك دلوقتي وتشوف انسب مقاس بالنسبة ليك حسب المسافة ما بينك وما بين مكان الشاشة.
بس يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من فيديوهات القناة. ودلوقتي تقدر انك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي قدامك، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.